كبار برزة وشباب برزة، بنحيي group برزة ارض الاحرار، وبنقول لكل شيء اهالينا اللي برا بنطالبهم بدعم اهالي جرحانا وشهدائنا ومعتقلينا، وبدنا نقول الشعب يريد دعم الجيش الحر. الشعب يريد دعم الجيش الحر. الشعب يريد دعم الجيش الحر. برزة العدية متكلين على رب العالمين بنصرنا، ما متكلين على حدا غيره، الكل يأمن دعانا لرب العالمين. يلا دعاء وخالص، الله حياك ابو. يلا يا شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا شباب، انا بهنيكم اليوم على وقفتكم الحلوة هي اللي صفتوها صفة حلوة، وشكرا لكم كلكم جميعا. ولا بدنا نسمع الدعاء لحد يروح. بسم الله الرحمن.